استاذ عمر، شو قصه الوراء المعلقه؟ هذا الجدول الزمني للمشروع، مثل رجل الانذار بالنسبه لنا، هو دائما بيعرفنا انه هلا وقت دخول الورشه، خروج الورشه، وقت اعمال معينه لازم هلا تصير، بفهمنا نحن وين هلا ولوين رايحين، فلهيك هو كثير مهم يكون متواجد بكل المشاريع، وبدونه حتصير فوضى كثير كبيره ورح نكون مو عارفانين كيف رح نكمل ومتى تسليم المشروع. شكرا.